لا تصفقون، لا تهوسون كل يوم الواحد. لا، فنهم ربعنا ياخذون هاي الحكاية، فنهم ما يقدرون. صار لي 15 سنة صاحب هاي الحكاية ما حد ياخذها. بابا لا تهوسون، لا تأيدون، مو انت من تأيد تصير شريكه. هذا شنو يسوي؟ شنو يظلم؟ انت شريكه من هوست له، والله شريكه، بعد شو تريد؟ يعني يوم القيامة يلزموك يقولوا لك انت برقبتك اموال يتامى واموال فقراء ودماء ابرياء، تقول له الهي انا ما ماكل درهم ولا قاتل، يقول له صفقت له يوم ما صفقت له، هو بتصفيقك قتل وبتصفيقك باق وبتصفيقك انت شريك. هسه انت منو جابرك تصير شريكه يوم القيامة يا جماعة؟ والله راح اتعجب على هاي الناس، ايش فيها هاي الناس ما قاعد افهم. انت ليش تصير شريكه يوم القيامة وانت ما محصل شيء؟ عوف الصفق والهوسات والتأييد عوفوهن يا جماعة، عوفوهن، كافي، ما مليتوا، مو وياكم احكي. يعني يسمعني كل من يسمعني، ايدي كافي، ما تعبتوا؟ ما مليتوا؟ ما تزعتوا؟ كافي. شو وقت تثقل هاي الناس؟ رزانه ماكو، ثقل ماكو. كافي هوسات وصفق والتو وروح ودم، من انهجمت هالروح وهالدم الكل يوم تعطوها الواحد. الله يهجمها ان شاء الله هالروح وهالدم هذه. كل يوم منطيها الواحد، بالروح بالدم، وكل انكذبها منطوهن. كل انكذب. دي كافي. كلها على مصالح، على شغله هناك شغله هناك، روح ودم. هنا لو بينحبط ما ينطيهن كل يوم الواحد روح ودم. الروح والدم ما ينطن الا الله ومحمد وال محمد.